الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خدنا القصر الحقيقي والإضافي، وخدنا قصر الصفة على الموصوف والموصوف على الصفة، صح؟ وخدنا قصر الإفراد وقصر القلب وقصر التعيين. خدنا الطرق النفي والاستثناء وإنما والعطف، صح؟ ماشي. قلنا القصر اللي ايه؟ قصر الإفراد اللي هو ايه؟ إذا اعتقد المخاطب الشركة، إذا اعتقد أن الحضور اللي عليه ومحمد، قلت إنما الحاضر إيه؟ عليه. قصر القلب إن هو يفتكر إن حضر محمد، يقول لا إنما الحضور عليه. ماشي؟ وبعد كده قصر التعيين، إذا اعتقد الحضور من أحد وقلت إنما إيه؟ وقصر التعيين إذا إيه؟ اعتقد الحضور من أحد ولم يعلم من هو، تقول إنما الحاضر إيه؟ عليه. خلاص قلنا طرق القصر نفي الاستثناء وإنما والعطف إيه؟ بلا وبل ولكن. ماشي. ومنها تقديم مع حقوق التأخير مثل إياك نعبد. خدنا في الفصل والوصل. ماشي. قلنا الفصل والوصل ده يختصر إيه؟ بعطف الإيه؟ الجمل. عطف الإيه؟ الجمل. بأي حرف؟ بالواو فقط. ماشي. طيب مواضع الوصل بالواو، يجب الوصل في موضعين. ماشي. يجب طبعا ده وجوب بلاغي يعني، مش وجوب ايه؟ مش وجوب شرعي يعني. طيب الاول اذا اتفق يجب العطف، يجب الوصل. الوصل يعني ايه؟ يعني الوصل العطف بالواو، يجب عطف الجملتين بالواو. ماشي. طيب الاول اذا اتفقت الجملتين خبرا وانشاء. اتفقت الجملتين خبرا يعني ايه؟ كان كلا الجملتين ايه؟ خبريتان او ايه؟ انشائيتان. وكان بينهما جهة جامعة. كان بينهما جهة ايه؟ جامعة. يعني ايه جهة جامعة؟ في مناسبة بين الايه؟ الجملتين. يعني مش الجملتين مش منقطعين من بعض. يعني مش المطر منطلق المحل قفل، يعني حاجة ما يكونش علاقة ليها، هي علاقة ببعض يعني. ماشي. يبقى اتفقت الجملتين خبرا وانشاء وكان بينهما جهة جامعة فيجب الايه؟ الوصل. لانك لو قطعت حينها هيتوهم ان مفيش مناسبة. نحو ان الابرار لفي نعيم وان الفجار لفي جحيم. هنا ايه المناسبة؟ المقابلة. لو انت ما عطفتش هتوهم الجملتين ايه؟ خبريتين ومفيش ايه بينهم مناسبة ايه؟ جامعة. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. المقابلة يعني بالمعنى. هو دلوقتي المعنى البلاغي في كل الجملتين ورا بعض إيه؟ الإخبار عن حال الأبرار لوحده وحال الأشرار لوحده، والمقابلة بين حاليهما لتعلم أنت أيها السامع إيه؟ شتان ما بينهما فإيه؟ فعشان كده الجملتين ليهم علاقة. ونحو فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. هنا الجملتين ايه؟ بس هنا انشائيتين. يعني فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا، الجملتين انشائيتين. في الاولى ان الابرار جملتين ايه؟ خبريتين. يبقى سواء كان الجملتين خبريتين او انشائيتين بينهما مناسبة جامعة. ماشي. ولم يوجد مانع من الوصل فايه؟ ولم يوجد مانع من الوصل فيجب الوصل. ماشي. المانع هتيجي بعد كده. طيب الثاني اذا اوهم ترك العطف خلاف المقصود. اذا اوهم ترك العطف خلاف المقصود، كما اذا قلت او اذا ايه؟ سئلت هل برئ علي من المرض فقلت ايه؟ لا. وبعد كده اردت الايه؟ ان انت تدعو له فقلت ايه؟ شفاه الله. هنا الجملتين في بينهم مناسبة؟ مفيش. هنا جواب وهنا ايه؟ دعاء. ماشي. منهم مفيش بينهم ايه؟ مناسبة. فالمفروض هنا ان احنا كنا نعمل ايه؟ نفصل
ما نقولش الواو، تقول لا شفاه الله. بس هنا إذا تركت الوصل يوهم خلاف المقصود، هي تقول لا شفاه الله. واضح؟ فهنا إيه الجملتين ليس بينهم إيه مناسبة، فكان يجب الإيه؟ الفصل. الفصل إيه هو؟ اللي هو ترك العطف بالواو. ماشي؟ كنا جئنا بالواو لإيه؟ لعدم إيهام خلاف المقصود. قل لا وشفاه الله. خلاص؟ طيب موضع الفصل، يعني الفصل ايوه يعني ايه نفصلوا مع بعض؟ ركز يا ابني. الفصل عكس الوصل، ده تقول بالواو وده تشيل الواو، يبقى الفصل اللي هو ايه؟ ترك العطف بالواو. ترك العطف بالواو. ماشي؟ الحرف لو كان مكون من حرف أحادي نقول ايه؟ نقول الحرف بايه؟ باسمه. لو كان أكثر من أحادي نقوله بايه؟ بلفظه. يعني حرف واحد نقول ايه؟ ترك العطف بالايه؟ مش جواه، بالواو. لكن مثلا نقول العطف ببل، ما نقولش بالباء واللام. بل حرف ثنائي فتقوله بايه؟ بلفظه والبل. كان كل حرف احادي نقول العطف بالفاء، العطف بالواو. نقول ايه؟ همزه استفهام، ما نقولش آل استفهام. ماشي؟ احادي وثنائي في احادي قلنا عليه مثال، في ثنائي اللي هو ايه؟ بل، لا، من، عن. ماشي؟ في ايه ثلاثي اللي هو ايه؟ ايه؟ ثم. ايه تاني؟ على، لعل. ماشي؟ في رباعي؟ لا ربما مش حرف. في رباعي؟ لا مهما دي فيها خلاف، بس هي راجح ان هي اسم. ايه؟ كلما دي كلمتين. ظن دي فعل. ايه يا عم؟ ها؟ ايام مش حرف. ممكن ظرف. انت رد على نفسك. ممكن ظرف؟ الظرف حرف ولا اسم؟ اسم. الظروف كلها اسماء. الظروف كلها اسماء. ماشي؟ والضمائر كلها اسماء. ماشي؟ طيب خماسي؟ في رباعي اصلا. في رباعي. ايه هو زي مش فاكر واحد دلوقتي، بس هو في من الحروف احادي وثنائي وثلاثي ورباعي وخماسي. لكن دي اداه عطف. ماشي؟ ده خماسي. تقريبا ده الوحيد اللي خماسي. لكن اداه عطف. ما انتهاش في مش كده؟ ماشي. رباعي ايه؟ خماسي ازاي؟ ايوه بتعطف برضه. بتعطف ايه؟ الخفاف هي اللي بتعطف. دي راجعها في النحو. غير شدة دي اسمها مخففة من الثقيل. كلما هي اصلا يعني لكن ولكن اصلهم ايه؟ كلما رباعي ولا خماسي؟ لكن خماسي. لكن هو في لام بعد الالف لام؟ بعد اللام في الف. لكن كلما ايه؟ كلما دي كلمتين. دي كل وما زائده. ماشي؟ هيجي ان شاء الله. خلاص؟ يبقى احنا قلنا ايه؟ مواضع الوصل اللي هي ايه؟ اتفاق الجمل. الا لو ايه؟ وجد مانع زي ايه؟ لا شفاه الله ديت. يبقى امتى نصل بالواو؟ اتفقت الجمله، يعني كان بينهما ايه؟ مناسبه. ماشي؟ اتفقت الجمل خبرا وانشاء. ماشي؟ وكان بينهما ايه؟ مناسبه. الكلام لو متصل والمعاني متصله فيبقى ايه؟ نصل بالواو. نصل ايه؟ بالواو. ماشي؟ طيب امتى بقى يجب الفصل؟ ماشي. يقول ايه؟ الاول يجب الفصل في 5 مواضع. ماشي؟ الاول ان يكون بين الجملتين اتحاد تام. اتحاد ايه؟ تام.
طيب هنا ايه؟ بصوا كده دلوقتي لو بين الجملتين اتحاد تام، يعني الجملتين ايه؟ يعني الجملة الأولى هي أو بمعنى الجملة الثانية. فاحنا لو عطفنا فالعطف يقتضي ايه؟ المغايرة. العطف يقتضي الايه؟ المغايرة. ماشي، نقول ايه؟ جاء زيد وعلي، يبقى زيد غير علي. ماشي؟ فالعطف يقتضي المغايرة، فالجملتين لو بينهم اتحاد تام واحنا عطفنا بالواو بهيوهم ايه؟ الاختلاف. فده ايه؟ ده معنى الايه؟ الفصل يعني. يقول بين الجملتين اتحاد تام، أن تكون الثانية بدلا من الأولى. تكون الثانية بدلا من الأولى. ينفع البدل يبقى جمل؟ ينفع البدل ايه؟ هنزيد ما حضرش، ما خدش نحو ما يحضرش يعني. جاوب. ينفع البدل يبقى جملة؟ ها؟ السؤال اصلا مش متخيل. خبر بعد كل. طيب ينفع البدل يبقى ايه؟ قول لي انواع البدل كده. بدل كل بعض من كل. بعض من كل وكل من بعض وبعض من بعض وكل من كل. ماشي. طيب ده يكون في ايه بقى؟ يعني يكون في الحروف، يكون في الاسماء، يكون في الافعال، يكون في الجمل. هو اصلا في الاسماء يعني ايه مثلا؟ ايه نقول مرفوعات الاسماء ومنها التوابع، يعني ده هو اصلا الموضوع في الايه؟ بس يجوز البدل في الافعال. ماشي. ويجوز ايه في الجمل زي ما هنشوف دلوقتي. تكون الايه الثانيه بدل ايه من الاولى. نحو اشمعنى بس النقطه دي عاوزه بالك اشمعنى؟ الحاجات اللي بدل ينفع يبقى جمله عشان يعني حاجات ما خدتهاش قبل كده في النحو. ماشي. مش يعملهاش علاقه بالفصل. تكون ايه بقى الثانيه بدلا من الاولى. نحو امدكم بما تعلمون، امدكم بانعام وبنين. امدكم بما تعلمون، امدكم بانعام وبنين. ايه؟ ده اتحاد تام بايه؟ بكون الثانيه بدلا من الاولى. كون الثانيه بدلا من الاولى. نوع البدل هنا ايه بقى؟ ايوه انا عارف كل نوع ايه بقى من الحاجات اللي انت قلتها. بعض من كل. مدكم بما تعلمون منه ايه؟ انعام وبنين. ماشي. طيب او تكون بيانا لها. نحو فوسوس اليه الشيطان قال يا ادم هل ادلك على شجره الخلد. طيب تعالى كده تخيل ان احنا ايه؟ وصلنا فوسوس اليه الشيطان وقال ايه؟ يا ادم هل ادلك. فهيوهم ايه؟ ان الوسوسه شيء والقول شيء، فيبقى هنا يجب الايه؟ الفصل لايه؟ لكمال الاتصال بكون الثانيه ايه؟ هننزلك سنه اولى لازم تجاوب. تمام. هنا ايه اللي اوجب كمال الفصل؟ كون الثانيه تاكيدا بدلا من ايه؟ من الاولى. بيانا ايه؟ للاولى. بين الجملتين هنا ايه؟ اتحاد ايه؟ تام. الثانيه نفس الايه؟ نفس الاولى. فلو عطفنا يؤمن ان دي مختلفه عن دي. ماشي. شجعني كده يعني قول لي ماشي يعني بس ما تقولش ماشي وانت مش فاهم. ماشي. عشان الامام النووي حضر ايه من الحكايه دي بس ما تقولش كاذب يعني. فوسوس اليه الشيطان قال يا ادم هل ادلك على شجره الخلد او بان تكون مؤكده لها. نحو فمهل الكافرين امهلهم رويدا. مش فين الجمله الايه الثانيه؟ امهلهم رويدا. امهلهم رويدا. مين يعرف رويدا؟ ماشي بقى. انا في سنه رابعه يعني المفروض. ايوه المفروض يعني. طب المفعول المطلق فين فعله؟ تيجي كده او كده يعني. فين فعله؟ أمهلهم. صح؟ طيب ده من لفظ المفعول المطلق ولا مش من لفظه؟ طب مش من لفظه نقول ايه؟ نائب. نائب. ماشي. في حاجات كتير بتنوب عن الايه؟ تنوب عن المفعول المطلق.
ماشي؟ بس انا ما اعرفش يعني ما اعرفش الفرق ما بين او الدرس ده ما اتشرحش في الجيومتري. اختار المقصد الثاني. ماشي؟ طيب يبقى احنا ان شاء الله اذا خلصنا يعني بدري نبقى نراجع كده على شويه حاجات ان شاء الله. طيب ويقال في هذا الموضع ان بين الجملتين كمال الاتصال. كمال الاتصال خلاص، يعني كمال الاتصال يعني دي نفس دي. ماشي؟ طيب الثاني ايه؟ صفات اللي هي تبقى بدل او عطف بيان او ايه؟ او تاكيد. ماشي؟ ايه الفرق بين البدل وعطف البيان؟ وحضرتك يعني سؤال بس، حضرتك عرفت خلاص السبيل الشيطان وقال يا ادم قال يا ادم. عرفت منين ان ده بدل من هو قال هنا اصطلاحا يعني شويه ان هي عطف بيان مش بدل. عطف بيان. في فرق بين عطف البدل وعطف البيان، ده ملعوب المعنى. ماشي؟ هنا دلوقتي بقى ايه؟ وسوسه قال له ايه؟ بما وسوس له؟ قال كذا كذا كذا. فلو عطفنا جمله قال كان يبقى الوسوسه شيء والايه والقول شيء. ده حاجه ثانيه. ماشي؟ الثاني ان يكون بين الجملتين تباين تام. يبقى متى يجب الايه؟ الفصل ايضا ان يكون بين الجملتين تباين تام، مفيش جهه ايه؟ جامعه. ليه نعطف بالواو وهي بين الجملتين ليس هناك جهه جامعه؟ يقول بأن يختلف خبرا وإنشاء، كقوله لا تسأل المرء عن خلائقه في وجهه شاهد من الخبر. ماشي؟ ايه بيقول لك ايه؟ يكون عندك فراسة، تعرف ايه؟ تبص كده في ايه؟ في الواحد تقعد ايه؟ تعرف اخلاقه، تتوقع ايه؟ اخلاقه. ده طبعا ايه؟ مع الايه؟ الخبرة والحنكة وكده. ماشي؟ والايه والفطنة، ربنا عز وجل ايه؟ يهب الفطنة ديت مع الايه؟ مع التقوى والصلاح وكده. خلاص؟ يقول لا تسأل المرء عن خلائقه في وجهه شاهد من الخبر. فلا تسأل دي جملة ايه؟ خبرية ولا إنشائية؟ إنشائية طبعا. إنشائية مش نهي. نهي صح؟ مش النهي خدنا من أنواع الإنشاء. طيب في وجهه شاهد من الخبر جملة ايه؟ خبرية. ماشي؟ طيب يبقى الجملتين إذا اختلفوا خبرا وإنشاء فإيه؟ يجب الإيه؟ الفصل. طيب إذا وصلنا بقى ساعتها، إذا كان جملتين إيه؟ خبريتين وإنشائين وإحنا إيه؟ وصلنا بالغرض بلاغي. الغرض إيه؟ بلاغي. القرآن فيه عطف الجمل الخبرية على الإنشائية والعكس. ماشي؟ طيب وهكذا قول الآخر وقال رائدهم أرسل نزاولها فحتف كل امرئ يجري بمقدار. ماشي؟ هنا فين الجملتين؟ وقال رائدهم ايه؟ أرسل نزاولها. ماشي؟ فالجملة الثانية فين؟ فحتف كل امرئ. هنا فصل ولا وصل؟ فصل. ايه؟ فصل ولا وصل؟ احنا قلنا الوصل المختص بالايه؟ بالواو. بين فصل. ماشي؟ يعني الشيخ عثيمين يقول كده. أو بأن لا يكون بينهما مناسبة في المعنى. ماشي؟ كقولك علي كاتب الحمام طائر، فإنه لا مناسبة في المعنى بين كتابة علي وطيران الحمام. خلاص؟ يبقى إيه؟ لو أنت عطفتهم يبقى إيه؟ كأن بينهم جهة جامعة، وحقيقة إن مفيش إيه؟ جهة جامعة. ويقال في هذا الموضع إن بين الجملتين كمال الانقطاع. خلاص؟ طيب. الثالث كون الجملة الثانية جوابا عن سؤال نشأ من الجملة الأولى كقوله وما أبرئ نفسي. وما أبرئ نفسي. أيوة. إيه؟ ليه؟ من ده المتبادل. وما أبرئ نفسي. فإيه؟ ما حد يسمع كده يتبادر إلى ذهنه الإيه؟ السؤال. صح؟ لماذا؟ إن النفس لأمارة بالسوء. ماشي؟ فلكون الجملة الثانية جوابا عن سؤال نشأ من الجملة الأولى. ويقال بين الجملتين شبه كمال الاتصال.
ماشي. دي سيبك من يقال دي والحاجات دي مصطلحات بلاغيه متقدمه يعني، سيبك مش علينا يعني. خلاص. يبقى احنا دلوقتي قلنا ايه مواضع الوصل اذا ايه اتفقت الجملتان وكان بينها اتفقت يعني خبرا وانشاء وكان بينهما جهه ايه جامعه ما لم يوجد ايه مانع. ما لم يوجد ايه مانع. المانع زي ايه اللي هو لا شفاه الله ديت. ماشي معايا يا شيخ محمد؟ تقول لحد تسال هل شفي عليه؟ قلت ايه لا، اردت الدعاء ما تقولش ايه شفاه الله، تقول لا وشفاه الله. ليه؟ لان هنا ترك الايه الوصل يوهم ايه خلاف الايه المقصود. خلاص. طيب ده موضع الايه الوصل. موضع الفصل هو بين الجملتين اتحاد تام، ماشي، كونها بدلا او عطف بيان او تاكيد. والثاني ان يكون بين الجملتين تباين تام بان يختلف خبرا ايه وانشاء. ماشي. الثالث كون الجمله الثانيه جوابا عن السؤال نشأ عن الجمله الاولى. ماشي. الباقي بقى يعني ملغي تسهيلا. طيب الباب اللي بعد كده الايجاز والاطناب والمساواه. طيب ايه الايجاز والاطناب والمساواه؟ رابع وخامس رابع وخامس مش مشكله يعني. ماشي. طيب ما الايجاز والاطناب والمساواه؟ ايه الضابط؟ طب ممكن يكون التكثيره دي ايه مفيده؟ الضابط حاجه الشمس الاول ولا ما تجيبش معاك ما تجيبش معاك. هنا على مسابقة الحال بقى ممكن يكون الحال يستدعي. يكون ايه الحال ايه يستدعي؟ نصيحه. ماشي. طيب يقول كل ما يجول في الصدر من المعاني يمكن ان يعبر عنه بثلاث طرق. ماشي. الأولى المساواة وهي تأدية المعنى المراد بعبارات مساوية له بأن تكون على الحد الذي جرى به عرف أوساط الناس. لا البلغاء قوي ولا البلهاء قوي. عرف أوساط الإيه؟ الناس. يبقى المساواة أن تؤدي المعاني بألفاظ مساوية لهذه المعاني. طب مين الضابط؟ مثلا لو بتكلم إيه؟ تكلم حد بليغ قوي هيفهم كله ايه لبيب بالاشاره، هيفهم بالاشاره حتى من غير كلام. لكن ايه الضابط؟ هي عرف اوساط الناس. ماشي. وهم الذين لم يرتقوا الى درجه البلاغه ولم ينحطوا الى درجه الفهاهه. معلش. يبقى هي المساواه وهي تأدية المعنى المراد بعبارات مساوية له بأن تكون على الحد الذي جرى به عرف اوساط الناس وهم الذين لم يرتقوا الى درجه البلاغه. وهم دي ده بداية كلام ولا ايه ولا مع كلام معطوف ايه عطف البيان. ولما قال لك ايه اوساط الناس لا يسموه استئناف ايه بياني. استئناف بياني دي مش عاطفة لشيء على شيء. دي ايه في يسموها الواو بتاعت في الايه واو استئنافية عطف الايه الجمله. فده استئناف بياني يعني في جواب سؤال مقدر. لما انت ايه قال لك اوساط الناس تشوفت انت تعرف مين اوساط الناس، قال لك وهم ايه كذا كذا الذين لم يرتقوا الى درجه البلاغه ولم ينحطوا الى درجه الفهاهه. نحو واذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنهم. اذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنهم. ماشي. والإيجاز هو تأدية المعنى المراد بعبارة ناقصة عنه مع وفائها بالغرض. ركز. يبقى إيه تأدية المعنى بعبارة ناقصة عنه يعني ناقصة عن الإيه؟ الألفاظ ناقصة عن الإيه؟ المعنى مع وفائها بالغرض. نحو إنما الأعمال بالنيات. ماشي؟ طيب إنما الأعمال بالنيات فيها إيجاز ولا ما فيهاش؟ فيها إيجاز. بيقعد الشيخ فيها كتب. ماشي. نقول بقى إيه صلاح الأعمال ولا تقبل الأعمال فيها إيجاز، فيها شيء مختصر بس أدت المعنى ولا لا؟ وصلت المعنى المطلوب ولا لا؟ وصلت. فإذا لم تفي بالغرض قالب كده تفي ده أي نوع الكلمات؟ ايه؟ خلاص نتبقى شويه عشان نخض وكان نرجع نفكر بقى.
فإذا لم تفي بالغرض سمي إخلالا كقوله. والإخلالا تعرف إيه؟ مفعول نائب فاعل زي ما في نائب فاعل منصوب. فإذا لم تفي بالغرض سمي إخلالا. إيه؟ يقولون فإذا لم تفي بالغرض سمي. فإذا لم تفي بالغرض سمي إخلالا. افتكرت تفي؟ يلا فعلا برافو. فعل مضارع مجزوم. ما أداة الجزم إيه؟ أداة الجزم إيه؟ لا. تمام. طيب علامة الجزم حذف حرف العلة. برافو. إخلالا بقى يا دكتور. قول بي كده والفعل مبني للمجهول. قول بي والفعل مبني للمجهول منصوب كده. ومن نائب الفاعل بقى فإن لم تفي بالغرض سمي إخلالا. إخلالا تعرف إيه؟ مفعول به ثاني. أصل الكلام إيه؟ سمى العلماء أسلوب مخلا أو إخلالا. ماشي. مش مجهول. لما الفعل البنية للمجهول فخلينا العلماء هي الإيه؟ شلنا العلماء وحطينا مكانها الأسلوب. سمي الأسلوب إخلالا. الأسلوب دي نائب فاعل. فيبقى في نائب الفاعل الأولاني ضمير مستتر سمي هو كان مفعول أول. فضل المفعول الثاني منصوب زي ما هو. ونعرف هو ثانية. يعني أنا في الامتحان تقول لي تاني عشان أعرف إن أنت واخد بالك إن ده إيه ينصب مفعولين. اصطلاحا بقى يعني صنعة مش عارف تقال عليه. فإن لم تفي بالغرض سمي إخلالا كقوله والعيش خير في ظلال النوك ممن عاش كدا. النوك اللي هو الحمق. ماشي. مراده أن العيش الرغد في ظلال الحمق خير من العيش الشاق في ظلال العقل. ماشي. ايه رايك في الكلام ده؟ الحكمه دي ولا حاجه غلط؟ ايه؟ المجانين في ايه؟ والعيش خير. طبعا ده الكلام ده ايه؟ لم يفي بالايه؟ بالمعنى. ماشي. والعيش خير في ظلال الحمق ممن عاش كدا. لا. عاش كدا مثلا بقى ايه للدنيا ماشي، لكن عاش كدا للاخره لا، ما يبقاش الايه؟ ما يبقاش الحمق ايه خير من هذا. طيب والإطناب احنا قلنا الايه؟ المساواة والإيجاز والإطناب، وهو تأدية المعنى بعبارة زائدة مع الفائدة. تأدية المعنى بعبارة زائدة عنه مع الايه؟ مع الفائدة. يبقى اللفظ يبقى ايه؟ حط علامة من 3 يساوي أكبر من أصغر من. اللفظ حط علامة من 3 المعنى أكبر. اللفظ إيه؟ أكثر من الإيه؟ من المعنى. ماشي؟ مع الفائدة. مع الفائدة نحو رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. أي إيه؟ كبرت. ده كله كناية عن الإيه؟ الكبر. ماشي؟ وطبعا زي ما قلنا قبل كده إيه؟ يناسب في الإيه؟ في الدعاء الإطناب. ماشي؟ يناسب في الدعاء الإيه؟ الإطناب، لأنك أنت إيه؟ ربنا عالم بحالك وعالم يعلم حاجاتك. طب ليه أنت بتذكرها؟ تطيل في ذكرها؟ تذكر يعني شدة احتياجك ليها. المعاني كل المعاني دي مطلوبة في الإيه؟ في الدعاء. ماشي؟ تطيل من ذكر حاجاتك، فتتذكر الإيه؟ مقدار فقرة ومقدار حاجاتك إلى الله عز وجل. تعدد حاجاتك ديت، تذكر أنت فقير إيه؟ إلى الله قد إيه عز وجل. تستجلب إيه؟ رحمة ربنا معه، تستجلب التوفيق. إيه فالإيه؟ إيه مفتاح إيه؟ استقرار. مفتاح إيه؟ التوفيق. في طبعا إيه؟ تلذذ وإيه؟ تلذذ إيه بمناجاة ربنا عز وجل وإيه وكلام كده. فده يناسبه الإيه؟ الإطناب. يناسبه الإطناب.
خلاص. فإذا لم تكن في الزيادة فائدة سمي تطويلا أو حشوا. يقول سمي تطويلا إن كانت الزيادة غير متعينة، وحشوا إن تعينت. يعني إيه غير متعينة وإيه متعينة؟ فبيقول التطويل نحو وألفى قولها كذبا ومينا. ماشي. الكذب هو الإيه؟ المين أو متقارب. يعني طبعا في علماء اللغة بيقول مفيش ترادف تام بين إيه؟ مفردات اللغة العربية. طيب هو هنا ألفى قولها كذبا ومينا، هو يقصد أي واحدة فيهم؟ أو المين. ده عرفنا منين؟ ما عرفناش. ماشي، بس المعنيين إيه؟ متقاربين. قلنا هنا إن الزيادة لو كانت إيه ليس فيها فائدة تسمى هنا بقى تطويلا ولا حشوا؟ هنا الزيادة متعينة، يعني احنا عرفنا من الكلمة الزائدة ما عرفناش، يبقى هنا ده تطويل. طيب لو بيقول ايه في البيت الثاني واعلم علم اليوم والامس قبله، هنا الزيادة متعينة ولا غير متعينة؟ واعلم علم اليوم والامس قبله، فين الكلمة الزائدة؟ قبله، ولان اكيد ايه الامس قبل الايه؟ قبل اليوم. ماشي، يبقى هنا الايه ده حشو. جابوا ايه عشان يظبط مثلا الوزن او حاجه. نحن والماء من حول كأننا والماء من حولنا قوم جلوس حولهم ماء. فصل الايه؟ الماء تحت الجهد بالماء. هنا تعينت ايه؟ كده الزياده تعينت اللي هي قبلها وعرفناها. يبقى هنا اسمه حشو ولا تطويل؟ حشو. طبعا ده اصطلاح يعني ممكن ايه مؤلف تاني يألف كده ويخالف يعني. يقول ومن دواعي الإيجاز تسهيل الحفظ وتقريب الفهم. من دواعي الإيجاز تسهيل الحفظ. مش فاهم يعني هو هنا عايز يقول حاجه ثانيه الصراحه. يعني ممكن يعكسه ويسمي ده تطويل ويسمي ده حشو يعني. خلاص. ومن دواعي الإيجاز تسهيل الحفظ وتقريب الفهم. طب الإيجاز يناسب تقريب الفهم؟ قولوا من دواعي الإيجاز تسهيل الحفظ، دي مفهومة؟ طيب تقريب الفهم ممكن يقوي نفسه ايه؟ يدوق يخليك ايه معلومات تتوه منك. وضيق المقام، يعني احيانا ايه يناسب وانت بتقول ايه المعلومات تقتضب فيها، ما تقولهاش ايه بكل ضوابطها واركانها وشروطها واحترازاتها وكده، الا السمع ايه المعنى الاصلي فين يتوه. ماشي. فيناسب للمبتدئين انت تقول الكلام ايه ما تذكرش كل الضوابط ولا كل الشروط ولا كل المعاني ولا كده، لا تقتصر على شيء عشان ايه يفهموا. بعد ما يفهموا ايه يعني يتدرج بقى الحاجه ايه اطول واصعب. وضيق المقام واضحه دي صح. والاخفاء، انت ايه عايز تخفي الايه تخفي المعنى، عايز تخفي المعنى فلا يفهمه غير الايه غير المراد. ماشي. تخفي المعنى فلا يفهمه غير الايه المراد. ماشي. وسآمة المحادثة، انت ايه زهقان من واحد مش عايز تكلمه فايه عشان القصه بتاعت تاهوا لقوه اثنين قاعدين مع بعض في الاخر واحد قال للتاني ايه تحكي لنا قصه سيدنا موسى، قعد يحكي فيها لحد خلاص الاكل هيخلص. قال له انت تحكي لنا انت قصه سيدنا يوسف؟ قال له تاهوا لقوه. مش فاضي ايه. ومن دواعي الاطناب تثبيت المعنى، تثبيت الايه المعنى. في الحديث بتاع الايه السقيفه في ايه سيدنا ابو بكر كان بيعمل ايه؟ قال ايه يكثر ويصيب. يكثر ويصيب، قاعد يستدل على فضل الايه المهاجرين على الانصار صح، وان منهم الايه الرؤساء والايه والانصار منهم الوزراء. قاعد ايه يكثر ويصيب يكثر ويصيب. الادله كثيره على ايه احقيه المهاجرين بالايه بالرئاسه. ماشي. سيدنا عمر قال ايه
كنت إيه قد زورت في نفسي كلاما، يعني يجهز في نفسه كلام يقوله، قال ما إيه سابش حاجة لما قال إيه اللي أنا إيه مزوره في نفسي. خلاص، يبقى إيه تثبيت المعنى. ماشي. وتوضيح المراد. مثلا إيه برضه الأمثلة دي أنا مش قاريها يعني ممكن تكون غلط، بس قوله صلى الله عليه وسلم إن إيه قال إيه في أي بلد هذا، في أي يوم هذا، أي شهر هذا، قال إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة إيه. كان كفاية يقول واحدة بس، يومكم هذا أو شهركم هذا أو إيه حاجة واحدة، لكن إيه ليه كرر؟ يعني المعنى فهم من إيه؟ من حرمة واحدة فيهم. ماشي. طيب والتوكيد خلاص ده عند إطناب الإيه التوكيد ودفع الإيهام، توضيح، زيادة الإيه التوضيح. ماشي. أقسام الإيجاز. الإيجاز إما أن يكون بتضمن العبارات القصيرة معاني كثيرة. اعرف كده معاني. بسرعة. مفعول به. ها. أنا بتعرفوا إيه؟ فتح الظاهرة بغير تنوين إنه إيه؟ ممنوع من الصرف. فين بقى مين اللي نصبه؟ مين اللي نصبه؟ مين اللي نصبه؟ إيه؟ معاني، عايزين نعرف معاني. تضمن مصدر منصوبة بالإيه؟ بالمصدر. ماشي. بس إيه في الامتحان تقول إيه؟ بغير تنوين، مش تعرف إن أنت عارف إن دي ممنوعة من الإيه؟ الصرف. ماشي. يبقى الإيجاز إما أن يكون بتضمن العبارات القصيرة معاني كثيرة وهو مركز عنايات البلاغاء وبه تتفاوت أقدارهم، ويسمى إيجاز قصر. يسمى إيجاز قصر. عارف كده إيجاز؟ منصوبة ها؟ مسمى هي إيجاز. مسمى هي إيجاز. فول بيه لسه قايلينها. يسمى يعني دي سمية ودي يسمى، يعني ده واحد ماضي وواحد مضارع. خلاص. نحو قوله تعالى ولكم في القصاص حياة، ده اسمه إيجاز إيه؟ قصر. هنا فين الإيجاز؟ الإيجاز في إيه؟ نزل إيدك. أيوه. قصر في إيه؟ إن القصر إن المعاني المتضمنة في العبارة كثيرة جدا عن إيه؟ عن اللفظ. يعني دلوقتي واحد بيسمع في القصاص حياة، إزاي يكون في القتل حياة؟ القصاص ده قتل صح؟ إزاي يكون في حياة؟ هنا في معاني محتاجة تتشرح. ماشي. فده إيجاز القصر. ماشي. خلاص. خلاص. ويسمى إيجاز قصر نحو قوله تعالى ولكم في القصاص إما أن يكون بحذف كلمة أو جملة أو أكثر مع قرينة تعين المحذوف. لو مفيش قرينة يبقى ده إيه؟ إخلال. يبقى إخلال بالإيه؟ ما فهمناش المعنى، مفيش قرينة مش هنفهم المحذوف، يبقى ده إخلال إيه بالمعنى. يبقى هنا خرجنا عن الموضوع البلاغة أصلا. ماشي؟ يبقى إيه لو المعنى ما تفهمش فده خروج عن الإيه؟ البلاغة. لكن جوه البلاغة يبقى المعنى مفهوم. ماشي. وانت بقى تعبر بألفاظ ايه؟ قليلة او ايه؟ او كثيرة او مساوية حسب ايه؟ حسب بقى ايه؟ مقتضى الحال. مقتضى الحال من الايه؟ المتكلم والمخاطب والايه؟ وحال الخطاب. مفهوم طبعا العرب مش كده.
وانت بتخاطب حد ما انت بتخاطبه. فحذف الكلمة كحذف لا في قول امرئ القيس فقلت يمين الله أبرح قاعدا ولو قطعوا رأسي لديك وأوصالي. ماشي؟ هنا ايه المحذوف؟ فين؟ لا أبرح. عرفنا منين لا محذوفة؟ عرفنا منين؟ فقلت يمين الله أبرح قاعدا ولو قطعوا رأسي لديك وأوصالي. الجملة التانية حلفان اليمين من الله مفهوم السياق، مفهوم السياق ده حكاية اليمين مفهوم النحو. مفهوم النحو. أبرح ده من إيه؟ من أخوات إيه؟ كان. هنا عامل ولا ما عاملش؟ عامل فين اسمه خبره؟ الاسم محذوف تقديره ايوه قاعدة. طب عشان يعمل خبر كان، يعمل عمل كان في شروط؟ لازم يبقى يسبقه نفي ويبقى يسبق بنفي او شبه نفي. ماشي. فهنا عرفنا احنا ليه من كده ده عامل يبقى لازم يبقى ايه؟ مسبوق بنفي او شبه نفي. يعني القرينة ممكن تفهم بالسياق وممكن تفهم طبعا قرائن كتيرة بقى، انواع كتيرة حياة وكده. خلاص. يبقى حذف الكلمة وحذف الايه؟ الجملة كقوله تعالى فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك. دي ايه الشيخ ايه؟ بيعملها كتير قوي في الصلاة. فإن كذبوك هنا ايه؟ يقف ليه؟ فين جواب الشرط؟ فإن كذبوك يعمل ايه؟ اصبر. فقد ايه؟ كذب رسل من قبلك. هذه ايه؟ سنة الايه؟ سنة الناس في تكذيب الأنبياء. ماشي؟ يبقى هنا جواب الشرط ايه؟ محذوف. والجملة ايه؟ فقد يسميها ايه؟ يسموها دليل الجواب. دليل الجواب يعني تدل على الجواب الايه؟ المحذوف. طبعا ايه؟ يكون أبلغ من الايه؟ من الجواب فقط. انك انت كأنك ذكرت الجواب وذكرت دليل هذا الجواب. ايه دليل الجواب؟ الشيء اللي بيؤدي الى الايه؟ الجواب. خلاص. يبقى لماذا تتأسى وتصبر؟ عشان في رسل ان الرسل قبلك فعلوا ذلك. خلاص. يبقى هنا حذف الكلمة وحذف الجملة وحذف الأكثر نحو قوله الأكثر نحو قوله تعالى فأرسلون يوسف أيها الصديق أي أرسلوني إلى يوسف. أعرف كده فأرسلون. مين يعرف؟ رحت نقر. اعرف برضه. ها اعرف يا محمد. ايه أول الآية ايه؟ أول الآية ايه؟ أيوة. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. اعرف فأرسلون. فأرسلون ده فعل أمر مبني على فعل أمر مبني على إيه؟ فعل على ثبوت النون. لا مش حاجة قدام. مبني على حسب النون والنون بقى احنا مفردين. مبني على حذف النون والنون دي نون للقائد. ايوه برافو. يعرف منين بقى؟ يعني هي كانت مرفوعه كانت بقت يعني ارسل يرسلونني. ما ينفعش تجيبها بقى ايه موجوده في الامر فاجيب المضارع. قول ايه؟ يرسلونني. دي اصل الايه؟ كلمه. طب لما بقت في الامر ارسلوني شيلنا يجوز بقى. يجوز شيل الايه؟ الياء دي. ده من ايجاز الايه؟ الحذف. عرفنا منين؟ عرفنا منين؟ المكافأة. في مواضع كانت فيها مين موجودة يعني. عرفنا منين؟ انا عايز اعرف عرفنا منين؟ عرفنا منين؟ عرفنا ان هو يجوز الحذف ولا ان هو في حذف ولا لا؟ عرفنا ان في حذف. ما احنا شفنا مواضع ثانية كان فيه من النحو. من النحو اكيد طبعا من النحو. بس الكلام اللي بعديه صرف.
بص كده في الآية وتأمل في الآية مش فيه. صحيح حذف في الفعل ولا حذف في الجملة؟ دلوقتي بنقول إيه؟ أصل الكلمة إيه؟ أرسلوني. فأرسلوني حذفت ياء الإيه؟ ياء اللي تعرب إيه؟ ياء المتكلم تعرب إيه؟ مفعول به حذفت، عرفنا منين؟ المعنى كده في كسرة. كسرة فين؟ تحت النون بتقلب عنه. طب ممكن النون الثانية تبقى مكسورة؟ مفيش. عرفنا من كسرة الإيه؟ النون دي. فاهمين؟ دلوقتي لو إيه؟ لو يرسلون دي النون مالها؟ يرسلون لو أنت هتوصل بقى. أيوه في تحتيها كسرة. يرسلون ايه؟ الناس يأكلون ويشربون. بقى النون بتاعت ايه؟ ثبوت النون دي مالها؟ مفتوحة، كان النون دي ايه؟ مكسورة. يبقى عرفنا من النحو ان في حاجة محذوفة. ماشي؟ يبقى نحو قوله تعالى فأرسلوني يوسف أيها الصديق، أي أرسلوني إلى يوسف لأستعبره الرؤيا، ففعلوا فأتاه وقال له إيه؟ يا صح؟ يا ما هي الآية مبدوءة بإيه؟ يوسف. ماشي. يوسف أعرض عن هذا برضه. ماشي. وخلي بالك إن ممكن أداة النداء دي تحذف. ماشي. ممكن إيه أداة النداء إيه؟ ادخلوا آل فرعون شد العذاب. هنا آل إعرابها إيه؟ منادى. النصب هنا عشان ايه؟ ان هو منادى. فأداة نداء محذوف. ادخلوا ايه؟ يا آل فرعون. ما ينفعش يكون بدل مثلا من يعني قراءة ادخلوا يبقى ايه؟ مفعول به. يعني ادخلوا انتم بس ده بقى مرفوع ما ينفعش. بدل من الضمير مثلا يعني ادخلوا انتم تبقى آل يعني. لا خلينا الاجتهادات دي خلينا. خلاص. ويكثر الحذف في الايه؟ في القصص. يكثر الحذف في ايه؟ في القصص. لو انت ايه بصيت كده على القصص وتأملت شفت في حاجه محذوفه تلاقي في جمل كثيره ايه؟ محذوفه. ماشي؟ قصص القرآن كثيرا يعني. طيب اقسام الاطناب يكون بامور كثيره منها ذكر الخاص بعد العام نحو اجتهدوا في دروسكم واللغه العربيه. خلاص. وفائدته التنبيه. الحاجات دي سهله نقراها بسرعه. وفائدته التنبيه على فضل الخاص كأنه لرفعته جنس آخر مغاير لما إيه؟ قبله. قل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وإيه؟ جبريل وإيه؟ وميكائيل. ماشي؟ نطق إزاي؟ قراءات في ميكائيل كده؟ لا ميكائيل. معلش هو في الحاجات اللي زي دي ساعات يقول بقى ان هو جواب الشرط محذوف وبدأ فإن الله عدو للجنة دي مثلا دليل عليها. لا هنا ده كل دي جملة الشرط. قل من كان عدوا لله وجبريل الله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل. يعني يقول بقى فإن الله عدو للكافرين دي شيء جواب الشرط. يقولون جواب الشرط محذوف وده مش عارف دليل عليه. احنا لسه قايلين حاجة زي كده. كنتش جيت؟ قالوا لك بقى. بيسموه دليل الجواب. يعني كأنه في الجواب وتعليله يكون ايه؟ أبلغ يعني. طب ومنها ذكر العام بعد الخاص كقوله رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والايه؟ والمؤمنات. واضح؟ ماشي. خلاص. ومنها ايه؟ الإيضاح بعد الإبهام. فايدة ذكر العام بعد الخاص ايه؟ برضه التنبيه على أهمية الخاص. ايه؟ مش عارف التنبيه برضه على أهمية الخاص. ماشي شوفوا ما عنديش خلاص. طب ومنها الإيضاح بعد الإبهام نحو أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين. طب ليه ما قالش على طول أمدكم بما أو أمدكم بإيه؟ بأنعام وبنين؟ قلنا الجملة دي إيه؟ موضوعها من الثانية إيه؟ الثانية موضوعها من الأولى إيه؟ كنتش ثانية عشان هو لسه ما كانش إيه؟ أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين.
بدل. طب ايه فايده بقى ذكر المبدل منه في الاول؟ يقولوا ايه البدل المبدل منه توطئه للبدل، تمهيد له. ماشي، تمهيد له. فايده التمهيد ده ايه بقى؟ ممكن بقى يكون ايه؟ امدكم بما تعلمون، فانت ترجع ايه تتفكر تشوف ايه اللي ممكن ايه اللي وهب النعم اللي وهبت ليك وكده، وذكر منها ايه بعض بقى الامثله. الشرح الشيخ مع فاهمين في الذكر العام بعد الخاص، فإذا مثل الأول الاعتناء بالذكر الخاص ثم إرادة العام. الاعتناء بالذكر الخاص مش دي واضحه من تقدمه، لكن ايه فايده بقى الذكر العام بعديه؟ يعني ليه ما اكتفاش مثلا بالدعاء بالايه اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي بيتي مؤمنا، يعني واخد بالك؟ وليه ما قالش الايه المؤمنين والمؤمنات واكتفى بيهم؟ دي اللي هي ايه اهتمام بالايه بالمذكور ايه اولا اللي هو الايه الخاص، فيها يعني فيها حاجه زياده. بس هي العكس مفهوم ايه؟ مش العكس مفهوم، لازم يذكر العام بس مش لازم يعني ماشي. ربع ساعة؟ ماشي. هبدأ لسه 4 دقايق. ومنها الإضافة بعد الإتمام خلاص قلناها، ومنها التكرير لغرض. ماشي؟ كقول الفصل كطول الفصل في قوله وإن امرأ دامت مواثيق عهده على مثل هذا لكريم. إيه الزيادة هنا؟ إنه دي في القرآن كثيرا، خلي بالكم. ماشي؟ حد يفتكر الآية بسرعة؟ إيه؟ ماشي، تعال نفتكر شوية. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه مع أن موعدة وعدها إياه ولما تبين له أنه عدو لله طيب هنفتكر إن شاء الله. وكزيادة الترغيب في العفو في قوله إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إيه؟ هنا التكرير لغرض. ماشي؟ وكتأكيد الإنذار في قوله كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. ماشي؟ وطبعا إيه قيل مش للتأكيد برضه. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. العطف ثم هنا كأن إيه مش حاجة تانية. ومنها الاعتراض وهو توسط لفظ بين أجزاء جملة أو بين جملتين مرتبطين معنى لغرض، نحو إن 80 وبلغتها قد أحوجت سمعي إلى ترجمان. يبقى إيه هنا إيه الاعتراض؟ وبلغتها. نحو قوله تعالى ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. ومنه قوله تعالى ووصينا الإنسان بوالديه أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. إيه اللي هنا الاعتراض؟ حملته أمه إيه؟ وهنا على وهن. ماشي؟ ومنها التذييل وهو تعقيب الجملة بأخرى تشتمل على معناها تأكيدا لها، وهو إما أن يكون جاريا مجرى المثل لاستقلال معناه واستغنائه عما قبله كقوله تعالى وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بأي إن الباطل كان زهوقا دي إيه؟ تذييل. ماشي؟ خلاص؟ وإما أن يكون غير جار مجرى المثل لعدم استغنائه عما قبله كقوله تعالى ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. خلاص؟ ومنها الاحتراس وهو أن يؤتى في كلام يوهم خلاف المقصود بما يدفعه. دي جميلة دي. خلاص؟ يؤتى في كلام يوهم خلاف المقصود بما يدفعه. ماشي؟ يقول إيه فساق ديارك غير مفسدها صوب الربيع وديمة تهمي. ماشي؟ هنا إيه فاكر عارف الحديث اللي هو جاء إيه يا نبي الله هلكت الزروع وكذا وكذا وكذا، فممكن المطر يجي يفسد. قل فساق ديارك غير مفسدها، فغير مفسدها ده ايه احتراس. ماشي؟ وياتي برضو ايه امثله دي في القران. مش عارف انا ما كنتش محضر كويس من جايب ايه؟ هنا خلاف المقصود بالمعنى يعني. لو ما ذكرش الاحتراس دوت
يوهم خلاف الايه المقصود، فيبقى ذكره في الكلام ايه تاكيد للاحتراز. احنا في الدعاء لازم نبدا كده. هاتوا خدوها واجب دي، هاتوا امثله للاحتراز في القران ماشي، وامثله اخرى للتذييل، امثله اخرى للتذييل ماشي. ان شاء الله المره الجايه بقى نبدا في البيان باذن الله. الحمد لله رب العالمين.